عندي سلطة اللوبيا، كوباية لوبيا مسلوقة، واللوبيا بصراحة مظلومة معانا في الموضوع، فهنعمل لها كده وصفة حلوة جدا وبتبقى صحية جدا وجميلة بصراحة. عندي كوباية من اللوبيا المسلوقة، وعندي فلفل ألوان متقطع مكعبات، وعندي خيار، بقدونس، ذرة حلوة، بصلة مقطعة صغير ولو حمرة كمان بتبقى حلوة قوي، وعندي كمان 3 معالق كبار من عصير الليمون، و3 معالق كبار من زيت الزيتون، وعندي معلقة كبيرة من الخل وملح وفلفل وكمون. هقول تاني المقادير: كوباية لوبيا مسلوقة، وعندي كمان فلفل ألوان متقطع مكعبات، وخيار وبقدونس وذرة حلوة، وعندي بصلاية متقطعة صغير، و3 معالق كبار من عصير الليمون، وعندي كمان 3 معالق كبار من زيت الزيتون، ومعلقة كبيرة خل وملح وفلفل وكمون. هجيب كده بولة أمكس فيها السلطة اللي عندي. بصوا، عندي اهو بقدونس على الخيار، كل الكلام ده كده هحطه مع بعض، على شوية الفلفل الألوان اللي عندي، ما عنديش فلفل ألوان هحط أي فلفل الموجود عندي، أخضر، أي حاجة. عندي شوية ذرة حلوة هحطها. دي وجبة متكاملة، يعني ممكن ما احطش معاها، ما اعملش معاها أي حاجة، يعني وجبة متكاملة هتاكلوها بالمعلقة وهتبقى زي الفل. أهو عليها البصل، همكس كل المكونات مع بعض، اللوبيا على البصل على الفلفل الألوان أهو بالشكل ده. هقوم بقى متبلاها بشوية كمون، شوية فلفل أسود، أهو الكمية عندي كبيرة فهبهر كده بهارة كويس، وهملح برضو تمليحة كويسة لأن الكمية عندي كبيرة، وهبدأ أحط عصير الليمون، زيت الزيتون، اهو 3 معالق، وهجيب الخل، احط شوية الخل، وهمكس كل الكلام ده كده مع بعض اهو لحد ما اقلبه كله يدخل كده مع بعض اهو. كل المكونات عندي مع بعض، الخيار مع الفلفل الألوان مع الذرة الحلوة مع اللوبيا المسلوقة، كل الكلام ده كده مع بعض مع شوية البقدونس، بقى عندي أحلى سلطة، شوية عصير ليمون وملح وفلفل وكمون وخل وزيت زيتون. وجبة متكاملة تقدروا ان انتوا تاكلوها لوحدها، ما تاكلوش جنبها أي حاجة، صحية وبسيطة للناس اللي عاملة مثلا دايت، اللي مش بتبقى عايزة تاكل حاجات فيها نشويات كتير، وجبة مشبعة جدا، هتبقى في منتهى الجمال. تعالوا نقدمها. اهو هبدأ بقى اقدم السلطة بتاعتي بالشكل ده كده اهو. بصوا كل حاجة موجودة فيها، تقدروا بقى لو في حاجة انتم مش بتحبوها عايزين تقللوها عايزين تزودوها، كل ده براحتكم خالص اهو بالشكل ده كده خلاص. حط حاضر. بصوا اهو تمام كده، عملنا طبق سلطة لطيف جدا، في حاجات كتير طعمها أحلى من بعض، هتبقى زي الفل.